La main dans la main pour sauver notre Kabylie. Vive الجزائر. يا خوتي يا جزائريين، le MAK est un mouvement terroriste. هامليك درك راني بينت، عندي بزاف نبين، عندي راني مخبي في فرنسا. Donc je vais contacter les chaînes algériennes, je vais leur faire une interview pour leur parler du MAK. وشنو هو ال mouvement نتاع الماك تاع فرحات مهني. Je vais contacter، والله العظيم يا الخوا، غدوه je vais faire appel, je vais faire à l'ambassade، يجيبوا لي كاع les chaînes algériennes، بلاد النهار و l'ENTV، باش نقول لهم شنو فرحات مهني. هاو درك راه في ال live هذا الكلب تاع فرحات مهني ويسب فيا parce que ما قلت والو. واش قلت؟ عيط لخوتي جزائريين وخوتي قبائل نكونوا متحدين، la main dans la main، خاطينا العنصريه، خاطينا الاقتتال، خاطينا guerre civile. طاح عليا parce que ما حابش فرحات، قال له terroriser les Kabyles، لازم les Kabyles يرفدوا السلاح معنا. هاوليك هاوليك يا الماك، هاوليك يا فرحات مهني، بلاد دينا ربكم غير تحبطوا كاع ب les menottes. هيا bonne nuit tout le monde.